الربو والحساسية هو من الأشياء التي كتنفس اللي كتزيل الحساسية أو تساعد هاد الناس هو البصل، لأن أنتي أليرجيك هو والشح. والناس اللي عندهم بصل مثلا تلسعهم واحد البعوضة ولا يكون عندهم مثلا أكلوا سمك ولا شيء وخرجت فيهم ديك الحساسية، لازم يشربوا عصير البصل بكثرة. فعصير البصل هو يزيل هذه الأليرجينات ويزيل هذه الحالة ديال الحساسية ديال حتى لما تخرج الحساسية على شكل حكة في الجلد أو أشياء هكذا. وكذلك ولذلك بحال الأطفال دابا اللي عندهم حساسية لازم الأمهات ديالهم يعملوا لهم هذا البصل مع زيت الزيتون، ويعني هو يساعد على هذه الأشياء. ثم أشياء أخرى هما لساعات الحشرات. لساعات الحشرات هي هذا البصل اللي يشرب بصل بكثرة. يمكن بعض الأطفال اللي كيمشيو للبادية الغبار ملي كيشموا الغبار كيبداو يحكوا الجلد ديالهم وشي يشربوا ماء بكثرة البصل، ولكن أثناء هذا الحكة ملي كتخرج فيهم والديهم يخليوهم تتفوتهم. يعني كاين الناس كيهربوا بالأطفال ديالهم يرجعوا للمدينة، كيبقى هذاك الحادث دائما يتكرر. إلا بقى في البادية حتى فاتوا تم كتسمى اللي كنسموها حنا سونسيبيليزاسيون، يعني الجسم صافي كيكون يعني مرتاح من هذاك الحادث ديال هذه الحساسية اللي كتخرج في الأطفال على هذا الشكل. البصل الأخضر أو البصل يعني عليه يمكن البصل الأخضر أظن أنك تعنين به البصل بالأوراق. نعم، هو اللي كاين دابا الآن تقولوا البصلة الخضارية. البصلة الخضارية كتكون حتى في شهر 9 و10، لأن كيزرعوا هذيك الكركوبة كتعطي أوراق وكتكال. وكتكون دابا هذه راه البصلة ديال بصح هذه اللي غرسوها الناس من الحوض هي اللي عاطية دابا هو الوقت ديالها. نعم هذا هو الوقت ديالها، ياكلوها الناس بالورق ديالها، يحيدوا غير مؤخرات الورق يحاولوا يخضروا بها بالورق ديالها، لأن المكونات الفلافونويدات والفيتوستروجينات كتركز في الأوراق. ثم الأملاح المعدنية اللي تفضلتي هذو الحديد والنحاس وكذلك الكبريت، وهذه تتركز في الجذر ديال البصلة، لأن البصل من الخضر الجذرية على شكل جذور بحال اللفت بحال البطاطس لا البطاطس اشياء اخرى، يعني هي جذور ولكن دي تيبركل. هذول اللي كنصنفوهم مع اشياء اخرى. هي البطاطس بوحديتها تقريبا ماشي الاخر كله جذور، لا اللفت ولا البصله ولا اي شيء. نعم الجزر هذه. والبصل جاء من لماذا؟ لانه خضره قديمه جدا، وهي من الخضر التي جاءت في سوره البقره. لما يعني بنو اسرائيل طلبوا من سيدنا موسى ان يرزق ما تخرج الارض واعطوا لائحه، وهذه اللائحه هي اللي كانت الخضر التي كانت متداوله انذاك. ونلاحظ على أن هذه الخضر هي الخضر الأصلية في التغذية. لو كان الناس رجعوا لهذه الخضر هذه، يعني علاش؟ لأن كاين هناك خضر صناعية اللي الآن طغات على الخضر الأخرى. هي ماشي ما خصهاش تكون نعم، ولكن ما تكونش ب70% والخضر الأخرى ب20%. لازم يكونوا بحال البطاطس والطماطم وهذه الأشياء. الآن ولاو الناس كيمشيو لها وكيخليوا الخضر اللفت الصفار واللفت الأبيض واللفت المحفورة والمسائل. البصل واخده يعني النسبة ديالها في الخضر، علاش؟ لأن هي موجودة في جميع الأطباق. لا يمكن يكون طبيخ بدون بصل. حتى الحريرة ديال رمضان كيديروا فيها النساء البصل. نعم. لكن الآن كاين فصل الربيع. لو النساء خزنوا هذيك الأوراق البصل، يخزنوها يقطعوا الأوراق البصل مزيان ويعملوهم في الكونجيلاتور حتى لرمضان ويعملوهم في الحريرة، غادي يكون من أحسن ما يكون. علاش؟ لأن غادي يستافدوا منها البرودة. الثلاجة هذا المجمد ممكن يحفظ لنا هذوك المكونات، ما غاديينش يفسدوا. ثم ممكن النساء يخزنوا واحد الكميه ديال 2 كيلو ولا 3 اللي يبقاو يعملوهم في الحريره ان شاء الله. رمضان هذا العام غادي يجي فصل الصيف، ما غاديش يكون عاليين. كاين البصل المناطق اللي فقويه غادي يكون فيها البصل الاخضر، ولكن يحاولوا بحال المناطق اللي فيها البصل الاخضر على الاقل منطقه مكناس يعني بودرباله هذه على الاقل ياخذوا دوك الوراق ديال البصله، ولكن ما تكونش معالجه، ما تكونش مرشوشه، ما يكونش فيها بيستيسيد، ما يكونش فيها مبيدات. ياخذوا هذيك الاوراق ويقطعوها تماما كما كيقطعوا الربيع قصبر المعدنوس ويعملوها مع الحريره. الناس اللي ما كيعملوش الحريره يعملوا غير شربه، يحاولوا يعملوا هذه البصله هذه. وكان عندنا نوع جيد في المغرب بصله البيضاء ديك الصغيره حلوه، بصله بيضاء اللي كانت مثلا كانت معروفه في الساف ديال الطاجين الامامه هذا اللي كيعملوها مع الطاجين، وهي كانت غاليه يعني ملي كتخمر كتولي واحد الثمن ديال 100 درهم هذيك الساعه كتعمل. الان قلال ما بقاتش لاننا بدينا كنفقدوا بعض كاين كنشوفها بان كاين اللي دايرينها مخلله. نعم هي مخلله. هذيك البصله البيضاء حمراء كانت منطقه ديال بن حمد، المنطقه ديال سيدي حجاج بن حمد، يعني هادو كانوا كيزرعوها. يعني المناطق المغربيه كلها كانت تزرع هذه البصله البيضاء اللي حلوه، وهذا الان قلت. هذا نوع جيد. لماذا؟ لانه حلو، وكانوا الاطفال كياكلوه بحال الفواكه، هو حلو كياكلوه طازج. هو فيه بالعكس واخا هو ابيض ماشي احمر، ولكن فيه مكونات اقوى من البصل الاحمر. علاش؟ لان لما تكون الشكل ديال الخضره صغير قد ما كان الشكل ديال الخضر صغير، والبري يعني الخضر البريه الطبيعيه كتكون ديما صغيره الشكل، كيكون يعني التركيز ديال الفلافونويدات وديال المكونات الطبيه كيكون كبير. بحال مثلا في المنطقه ديال تطوان وديال الشاون، منطقه الشمال يعني جباله باقي عندهم الخضره صغيره،
كتلقاو مثلا الدنجال صغيور مطيشه صغيره، كنلقاو هذه الاشياء هذه، وهذه بالعكس هذه جيده لان فيها مركز، هذيك المواد الطبيه كتكون مركزه يعني بكثره. البصل فيه مادة الفولاسين كذلك، وهذه مادة الفولاسين هي تقريبا نفس المفعول بحال الانسولين بالنسبة لأصحاب السكري، ولذلك هاد الناس اللي كياخذوا مثلا أقراص ولا أنسولين ولا شي حاجة ماشي مشكل، الأدوية ديال المرض كياخذوا، احنا ما كنتكلموش على الجانب الطبي، ولكن الجانب الغذائي، لأن الجانب الغذائي كيساعد، خاصو يكون مصاحب للعلاج. أن هاد الناس ديال السكري والارتفاع الضغط حتى الكل أصحاب الكوليسترول والأشخاص اللي عندهم حتى البروستات، انتفاخ البروستات، لأن هاد الفلافونويدات ديال البصل هما كيحدوا من القضية ديال البروستات، يعني الاتروفي هذه ملي كتكون البروستات منتفخه كتفش شويه، كتنقص في الحجم ديالها. يتناولوا عصير البصل، الناس باقي ما كيتناولوش عصير البصل، وليس هناك اي مشكل يضيفوا ليه فواكه او مثلا يضيفوا العسل اي شيء يطحنوا معاه مثلا فواكه اخرى، فواكه ليمون ولا شيء باش يستفد الجسم ولا يعملوا معاه مثلا بعض الخضر الاخرى اللي غادا تغلب عليه ما يبقاش عنده، لانه هو ما حار ما والو، عنده ديك المواد السلفيديه اللي كتخرج من النيف، ولكن ممكن الناس يشربوه باش يستفد الجسم منه فعلا. هذا الا كانوا الناس يعملوه على شكل شراب، هي للاسف ان كنشوف ان النساء كيحضروا هذوك اللي صلاة ثروي، هذا واحد الخليط ديال هذوك الفواكه كلها باش ياخذوها من وراء الاكل. مع الاسف ان اللي خصو يتخاد من وراء الاكل هو البصل الطازج. لماذا؟ لان فيه الانزيمات واقوى الانزيمات اللي موجودين، وكيهضم هذاك الشيء الناس كياخذوا اللحم بحال المشوي ولا حاجه كياخذوا معاه البصل الطازج. لماذا؟ نعم هي جيد. لماذا؟ لان البصل حامض، يكون فيه حمضيات عضويه اللي كيزيدوا في حموضات المعده اللي كتهضم اللحوم. فيه كذلك انزيمات مثل الاوكسيدايز والدياستايز والكاتالايز. هذه الانزيمات هذه هي تساعد المعده، وهي انزيمات كتعطي الاتش دي او 2 هذه داخل الجسم، هذه اللي كيساعد على ليس على الهضم فقط، ولكن يساعد كذلك او يحمي من تكون الحصى في المراره. فالله سبحانه وتعالى يقول في سورة البقرة، يعني عفوا يعني كيف ما كان الحال مع الحديث كيجرنا لأن المعطيات كثيرة، أن سيدنا موسى ملي طلب منه بنو إسرائيل هذه الخضرة أنه استنكر. علاش؟ لأن ماشي هذه خضر دونية أبدا، هي خضر دونية بالمقارنة مع ما كان يأكله بنو إسرائيل. إن الله سبحانه وتعالى آتاهم المن والسلوى، حاجة اللي عطاها لهم الله ما كيعجنوا ما يدرسوا ما يحرطوا ما والو، يمدون أيديهم، حتى أن العلماء الآن مختلفين في هذا المن والسلوى يعني. وهما جاوا عند سيدنا موسى كيطلبوا هذه الأشياء اللي كتخرج الأرض. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير، اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. هذه الآية تعني دونية الخضر بالمقارنة مع المن والسلوى، وهي ليست خضر دونية أبدا، لأن سيدنا موسى تنكر نعم لأنه يعلم أن المن والسلوى أحسن من الخضر، ولكن هي باش نفسروا للناس ان ربما بعض الناس يقول لك ودي هذيك آية جات خضر دونية لأنها يعني الذي هو أدنى بالذي هو خير. لا، هنا دونية الأشياء هذا الخضر بالمقارنة أو مع ما كان يأكل هذا. أما هي خضر هذه اللائحة كلها خضر جيدة، وهي اللي كانت آنذاك، وأن البصل أصلي في التغذية، وأن هذه الأشياء اللي جات في هذه الآية هي كلها أشياء فيها فلافونويدات، فيها فيتامينات مضادة للأكسدة، وفيها ألياف خشبية مثل الإينولين اللي هي تتخمر في الأمعاء، وهي اللي تساعد هذه البكتيريا الصديقة. كلمة بسيطة أن البصل مطهر، أنه قاتل الجراثيم، وأنهم وجدوا في هذه الأهرامات وجدوا موميا من بين المومياءات، وجدوا واحد عنده بصلة تحت الإبط دياله. عجيب. هذا يدل على أنهم كانوا كيحنطوا الموتى ديالهم بأشياء من جملتها البصل، والأشياء اللي كيحنطوا بها هي أشياء مبيدة للجراثيم، لأن الجراثيم هي اللي كتحلل الجثة. فالبصل كيحفظ الأشياء، وكان النساء مثلا اللي بغاو يحفظوا واحد الحاجة ولا يخزنوها تكون معها البصل، بحال ملي كيبغيو يرقدوا اللحم ويخليوه حتى مثلا اليوم الثاني غادي يطيبوه، يكون معه البصل ويزيدوا شويه خل، يكون مع لان البصل يقتل الجراثيم ولا يترك يعني هذيك الانتان اللحم لا يمكنش ملي كيكون مع البصل. اكثر من ذلك، الى هيئوا عصير البصل ووضعوا فيه اللحم ممكن يبقى حتى اسبوع ولا اسبوعين، ما كاينش مشكل يعني ما يفسدش.
نعم، لأن البصل يحفظ هذه الأشياء، ولا يمكن للجراثيم أن تنمو على، سبحان الله يعني، هو الخضر الوحيدة للجراثيم لا تقربها إلا الفطريات اللي كتفسد البصل. ملي كيوصل واحد الوقت مع ليميديتي، مع الرطوبة، كاين واحد الفطريات كحلين كيشوفوا الناس اللون الأسود اللي كيخمجوا البصل، لأن عندهم أنزيمات اللي كيحلوا بها هذيك لا ماتريس، واحد هذاك المركب ديال البيكتات مع السيلولوز اللي كيهيدروليزي، يعني كيحلوهم وتتخمج البصله، كيتولي الماء ديالها دايز، اللي هي حاليا الفساد الانتان كاين في جميع الخضر والفواكه، حتى الليمون كيلاحظوا الناس ان واحد الانتان ديال واحد الفطر ازرق ربما يغطي هذيك الليمونه كلها، هذيك البرتقاله كيغطيها كلها. فكل الخضر، ولكن البصل على الخصوص، خصوص بكتيريا لا يمكن أن تقرب البصل، وكاين الجراثيم المضرة، لأن الجراثيم ضارة، هذه كلها جراثيم ديال الحقول لا تضر، جراثيم ديال الحقل لا تضر، هي ذيك الفطريات الحقل. ولكن الفطريات الغذائية التي تنبت أثناء التخزين هي فطريات يعني ربما تمثل أو تفرز بعض السمينات، توكسين، ميكوتوكسين اللي كنسميو حنا مايكوتوكسينات، اللي هي سرطانية طبعا. فهذه الخضر ديال البصل هي خضر الحمد لله أنها ثابتة في التغذية، ويجب أن تكون في التغذية، ويجب أن تستهلك 3 و 4 مرات في اليوم، ولكن يجب الاستهلاك ديالها باش يتنبهوا ليه الناس، ماشي يذوقوا به الطبق ولا يبنوا به، ولا خصو يكون استهلاك كبير وضخم. إذا دكتور ناخذ مكالمة في هذا اللقاء، أول المكالمات. ألو، السلام عليكم.